السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم وحلقة جديدة من حلقاتنا على القناة. والحلقة بتاعت النهاردة طبعا احنا أعلنا عنها من كام يوم كده على جروب التليجرام، وقلنا إن احنا هنتكلم عن إصلاح أخطاء التفكير. احنا اتكلمنا كتير عن أخطاء التفكير، والمفروض إن أنا طبعا بعت نسخة PDF على جروب التليجرام فيها الكتيب اللي بيشرح أخطاء التفكير. تمام. علشان نبقى يعني جاهزين النهارده واحنا بنشوف الحلقه بتاعتنا باذن الله، ان احنا يعني نفهم احنا بنصلح ايه بالظبط. طيب، هي اخطاء التفكير دي عشان نفتكر مع بعض، بالنسبه طبعا الناس اللي تابعت الكورس الخاص بالعلاج المعرفي السلوكي، الموضوع باذن الله هيكون بالنسبه لهم سهل وبسيط جدا. لما نفتكر مع بعض كنا بنتكلم عن حاجه اسمها المخطط المعرفي، والمخطط المعرفي احنا كان بيبقى عندنا في جزء كده مستطيل تحت في المخطط، هو عباره عن المواقف الحياتيه اليوميه اللي احنا بنعمل ليه التدوين بتاع المواقف الحياتيه اليوميه، عشان اكتشف في المواقف المختلفه المشاعر السلبيه اللي موجوده عندي دي سببها ايه، ايه الافكار اللي مرتبطه بيها، وانا بتصرف على اساسها ولا يعني بقدر ان انا اتحكم في سلوكياتي. تمام. طيب، بنكتشف بقى ان في افكار، يعني ممكن هي هنا بنكتشف ان الافكار السلبيه اللي موجوده بتكون مرتبطه بقواعد معينه انت حاططها لنفسك بتتصرف بيها. تمام. القواعد اللي انت حاططها دي هي عبارة عن طرق للتكيف، انت بتحاول تتكيف مع معتقدات أساسية حول ذاتك، حول العالم، حول الآخر. هذه المعتقدات الأساسية كانت مزعجة أو مؤلمة النتيجة لأسباب كثيرة جدا، اللي هي الكور بليفز اللي احنا اتكلمنا عنها في العلاج المعرفي السلوكي. والحاجات الكور بليفز دي أو المعتقدات اللي انت مش قادر تتحملها، فبتحط طريقة في النص كده، تبقى وسيط، بنسميها معتقدات وسيطة ما بين الحاجات المختزنة في اللاوعي والجزء اللي انت بتتصرف بيه في الحياة اليومية بتاعتك. يعني حتى كنا في مرة كده شبهناها ان لو احنا افتكرنا الجزء اللي انت يعني تصورنا الجزء اللي انت بتتصرف بيه في الحياه اليوميه هو عامل زي الرامات بتاعه الكمبيوتر، والجزء اللي هو الكور بليفز دي اللي هي الهارد بتاع الكمبيوتر، والكاش ميموري هي الحته الوسيطه اللي موجوده في النص ما بينهم. تمام. طيب، يعني خلينا بقى نشوف القصه بتاعه اخطاء التفكير دي. بنسميها اخطاء تفكير او تشوهات معرفيه. قلنا هي الطريقه اللي انت بتتعامل بيها. هديك مثال بس بسيط في الاول عشان نعرف ندخل. يعني مثلا ايه، لو احنا قلنا الكور بليفز او المعتقد الاساسي اللي اتكون نتيجه لاسباب كتيره انت مريت بيها، اتكون جواك مفهوم انك مثلا انسان مش محبوب. تمام، شخص مش محبوب. طب انا عايزه اتكيف، ده شيء قاتل ان انا احس بيني وبين نفسي ان انا مش محبوب او الناس ما بتحبنيش. تمام. طب انا اتصرف مع الموضوع ده ازاي، او ايه هي الحاجه اللي انا هعملها، الميكانيزم اللي انا اعمله اللي يخليني اعرف بقى اتعامل مع الناس. يبقى هحط لنفسي قاعده، القاعده اللي انا هحطها دي هي قاعده الهدف منها ان الناس تحبني. يبقى انا مش هزعل الناس، لابد ان انا ما ازعلش الناس ابدا، لابد ان انا اعمل كل حاجه ترضي الناس. لازم بقى حاجات كده وشويه وجوبيات وحاجات زي كده. تمام. طيب، ندخل بقى على اخطاء التفكير. الاول حاجه كده احنا يعني هنتكلم على 15 خطأ او 15 تشوه معرفي، هتلاقيهم كلهم مرتبطين ببعض بالمناسبه. يعني اخطاء التفكير كده تحسها كلها منفذه على بعضها. تمام. هنشوف ده واحنا بنتكلم. يعني لو الحلقه طبعا هنلاقي انها طويله، انا ممكن يعني هقسمها على حلقتين او 3 ان شاء الله، عشان برضو ما نحسش بالملل، او انت تسمع الحلقه على مراحل. يعني ما علينا، انا عارفه ان ناس كتير قوي بقتش بتقدر تستحمل تسمع حاجه اكتر من دقيقتين 3 يعني كده. لكن الناس طبعا اللي مهتمه انها تفهم الموضوع بتفاصيله حابب تسمع الموضوع للاخر فعلا. يعني بكتشف ان هم الحمد لله رب العالمين في ناس كتير بتجيلي يعني فيدباك حلو قوي، بيسعدني ان الناس بتستفيد، فده بيشجعني ان انا ابذل جهد اكتر واقول تفاصيل التفاصيل، بما ان في ناس ان شاء الله هتستفيد بالموضوع ده. طيب،
اول حاجه هنتكلم عنها حاجه اسمها ايه؟ المنتال فلتر او التصفيه العقليه. يعني ايه التصفيه العقليه؟ كتير قوي احنا طبعا عارفين المثال بتاع ايه؟ كوبايه الماء اللي هي نصها فاضي ونصها مليان. ففي ناس تشوف النص الفاضي فيقول لك الكوبايه دي نصها فاضي، واحد تاني يشوف يقول لك الكوبايه دي نصها مليان. بالظبط هي نفس الفكره، تمام؟ يعني واحد بقى انت بتشوف عينك بتجيب ايه، يعني عينك بتجيب ايه. هنا برضو عقلك الادراك بيدرك ايه؟ هل بيدرك التفاصيل السلبيه وهي اللي بيحطها تحت الميكروسكوب، تمام؟ بحيث ان انت تستبعد اي جانب ايجابي موجود في موقف او موجود في حدث او موجود في شخص. يعني اللي هو ايه، ال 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 يعني مثلا عارفين ايه، زي ما حد يجي يتكلم مثلا على اكل معين يقول لك ده حلو بس فهو بس بقى كلمه بس، لكن يعني عنده دايما حته الاستدراك بتاعت لا الموضوع ده لا، فهو يبقى شايف دايما الحاجه الوحشه اللي فيه، ما يشوفش الحاجه الايجابيه. وشوف ده بقى مع الاشخاص اللي بيتعامل معاهم في مواقف حياته وفي مواقف الحياه والاحداث وتفسيره للاحداث. على فكرة الحلقة دي هتلاقوها يعني مكتوبة تفصيلا على المدونة، مكتوبة كل التفاصيل شرح، يعني عشان يبقى معاك الشرح النظري برضو موجود بالتفصيل. هنا احنا بقى بنتكلم عن حاجة اسمها ايه؟ إعادة الصياغة الفكرية. يعني أنا عايزة أعمل إعادة صياغة لهذا الموضوع أو للكلام ده. طيب أعمل له إعادة صياغة إزاي؟ انت بتضخم الحاجه السلبيه، بتعمل تكبير للحاجه ايه السلبيه، تكبير وتضخيم للتفاصيل السلبيه. وفي عبارات او كلمات انت بتستعملها بتساعدك قوي على انك انت تحس ان الحاجه السلبيه دي صعبه جدا. فانت مثلا مكان رحته فتستخدم كلمات المكان ده فظيع، المكان اللي رحت تشتغل فيه، الشركه دي بشعه. الكلمات اللي انت بتستخدمها بتعزز عندك المفهوم السلبي او الجزء، بتخليك تشوف اكتر الجزء الايه السلبي، تمام؟ ف الموضوع ياه ده شخصيات مقرفه، ده توصف حاجات كده، ده موضوع مرعب. يعني انت بتستخدم اتيتيود معين بيخليك تشوف الحاجه يعني بشكل في تعظيم كبير قوي. استبعد، حاول دايما تاخد بالك من الحاجات دي وما تستخدمهاش كتير. وكمان كلمه لا انا ما اقدرش استحمل الموضوع ده، لا يمكن، لا انا لا يمكن استحمل، انا مش ممكن استحمل حاجه زي كده. مجرد ما انت بتقول حاجه زي كده فانت عملت خلاص تصفيه. انت ما شفتش، طب انت شفت المزايا اللي موجوده في الموضوع ده؟ طب انت شفت المزايا؟ لا انا مش ممكن اتعامل مع البني ادم ده. طيب انت على فكره هنلاقي فيها حاجات كتير قوي اللي انا مش ممكن اتعامل مع البني ادم. هنلاقي اخطاء التفكير التانية داخله، يعني برضو فيها تعميم، تمام؟ وهنلاقي فيها مفهوم الابيض والاسود. هنلاقي بقول لك هي كلها اخطاء التفكير كلها منفذه على بعضها، كلها مشكله في المرونه الفكريه. مفيش مرونه فكريه، مش موجوده. ان انا اقبل الحاجه بالشكل الايه، نسبه. يعني كل ما اطلقت الحاجه عن الحدود، هو الابيض والاسود ده هو المفهوم الاساسي الحقيقي في اخطاء التفكير. طيب في ايه كمان ممكن نعمله؟ انت المفروض بقى تحدد، تعمل تصنف المشكله اللي انت شايفها عشان تعمل اعاده صياغه الموضوع المنتال فلتر ده. طيب انا يعني الموضوع ده انا شايفه كده ليه؟ هل لان في خساره بالنسبه لي؟ يعني في خساره مثلا، طب لو انت شايف في خساره، طب تعالى بقى نتكلم كده ونشوف مع بعض، ركز على ما تمتلكه من قيمه، تمام؟ يعني انت في الغالب في حاجه بتخسرها، يعني رحت الشركه اللي انت بتقول عليها دي فظيعه دي بشعه، فانت شايف الحاجه السلبيه اللي فيها. طب تعالى قول لي ايه الحاجه الايجابيه اللي موجوده فيها، وهنتفق مع بعض. زي ما قلنا كتير دايما في حاجه اسمها تكلفه الفرصه البديله. انت كل حاجه لما بتيجي تاخد قرار، مفيش قرار بناخده في حياتنا ولا حاجة بنحصل عليها أو حاجة بنكتسبها بتبقى مزايا 100%. الموضوع نسبي جدا. فأنا باخد ميزة، تمام، في قرار أنا خدته، ولكن بخسر الميزة اللي كانت موجودة في القرار التاني اللي أنا ما خدتوش، لأن القرار التاني برضو أكيد كان فيه إيه؟ كان فيه مزايا. فخلينا متفقين إحنا لازم نحسب الموضوع دايما بهذا الشكل. أنا شايف إيه الحاجة البوزيتيف. طيب
لا الموضوع ده انا شايف في المكان ده في خطوره، مثلا في الحاجه اللي انت بتوصفها بالفظاعه او بانها مرعبه او انها هل في حاجه او تعامل مع بعض الاشخاص مثلا، هل ده في خطوره، في خطر معين انت شايف انه بيهدد راحتك وبيهدد امانك مثلا؟ طيب ركز على حاجات تانية ممكن بالعكس تكون مدياك احساس مثلا بالامان في هذا المكان. هدي لك مثال، يعني مثلا حد يبقى موجود في شركه يقول لك ايه، وهنا على فكره ما بقولش ايه الصح وايه الغلط، يعني ما بقولش على القرار ايه الصح وايه الغلط، دايما القرارات بتبقى individualized، يعني هي بتتفصل، كل واحد بيفصلها على حسب اللي يناسبه، فما تاخدش الكلام اللي انا هقوله ده على ان ايه الصح وايه الغلط. انت في شركه، تمام، هذه الشركه آه، يعني بتدي لك مرتب عالي جدا، تمام، وتديك مزايا كتير، تأمين صحي مثلا ليك ولأسرتك ومش عارف ايه والكلام ده كله، ولكن الشغل فيها زي ما بيقولوا كده ايه، على كف عفريت. يعني في ناس مثلا بيمشوا ناس كتير من وقت للتاني، في بيصفوا ناس كتير مش عارف ايه. فهنا انت بتختار، يعني انت هنا بتختار ازاي؟ انا اختار حاجة ابقى متاكد ان انا هقدر استقر فيها بس هتديني راتب اقل، ولا انا محتاج دلوقتي الراتب الاكتر ده، محتاج الحاجه اللي الراتب بتاعها عالي هي دي اللي انا محتاجها دلوقتي، تمام، فهكمل فيها على حساب ان انا ممكن ابقى حاسس بحاله من عدم الامان. طب ما انا الفلوس اللي انا هاخدها الكبيره دي، طب ما انا ممكن اعمل بيها مشروع خاص بيا ليا، تمام، وهذا المشروع الخاص بيا هيديني الاحساس بالامان. اذا التفكير دايما يبقى بالشكل المرن ده، وازاي اعرف استفيد من كل حاجه موجوده، مش بس كده، حتى الحاجه السلبيه اللي بتلاقيها في الحاجه حولها لميزه. مش انت دلوقتي خايف ان هم يمشوك بس انت بتاخد مرتب كبير؟ انا لما خفت انهم يمشوني انا امنت نفسي وعملت مشروع بالفلوس اللي انا باخدها، شلت جزء مثلا منها وعملت مشروع ما كنتش هقدر اعمله لو انا حاسس ان انا قاعد في مكان ومستقر فيه وبس الراتب بتاعه قليل. اهو ده مثلا ايه مثال. احساس بالظلم، يعني انا مثلا انت شايف المكان ده فظيع، المكان ده ليه انا حاسس ان انا مظلوم في المكان ده؟ طيب نفكر مع بعض، مظلوم في ايه مثلا؟ طيب انت المدير بتاعك بيكلفك بشغل كتير او بيكلفك بحاجات مش عارف ايه، بس في حد تاني ما بيشيلش نفس الشغل ده. طيب هو، طب تعالى كده فكر بذمتك، انت ما بتبقاش مبسوط احيانا لما بتحس ان هو بيكلفك بحاجات، والحاجات اللي بيكلفك بيها دي تعني انك انت شخص ناجح وان انت شخص عندك خبرة وان انت ليك مكانة مختلفة عن الاخرين؟ لما تفكر بالطريقة دي انت لسه شايف الموضوع ظلم؟ هتقولي اه بس انا مش الموضوع ده مش متحول لكسب مادي. هنا بقى انت بتراجع طريقة تفكيرك، انت عايز ايه؟ عايز الجانب المعنوي ومكتفي بالجانب المادي او الجزء المادي اللي انت بتاخده زي الفل كده، تمام، بس انا الجانب المعنوي ده واحساسي ان انا مختلف واحساسي ان انا بعمل حاجه يعني ناجح، وان هم بيطلبوا مني حاجات معينه عشان انا ناجح مثلا ومختلف عن الاخرين او متفوق على الاخرين، فانت بتحسبها بالشكل ده فتلاقي نفسك انك ممكن ما تبقاش مظلوم. طيب الحاجه التانيه التفكير بقى المستقبل، ده الشغلانه الكبيره بقى بتاعتنا طبعا اللي اتكلمنا عنها، حته التصنيفات بقى، ان انت بتحط الناس في تصنيفات وبتحط الاحداث في تصنيفات ابيض واسود، ابيض واسود، الناس يا حلوه يا الناس وحشه، المكان يا حلو يا المكان سيء، يا مفيش حته رماديه كده موجوده في النص، الجري كلر ده مفقود خالص مش موجود، هي يا ابيض يا اسود. تلاقي ناس حتى الناس كده انت مصنفهم في خانات، فتتعامل مع ده وما تتعاملش مع ده، ترفض التعامل معاه باي شكل او انت شايف مش شايف له ايه اي ميزه. مشكله كبيره كمان حتى انت بتطبق نفس الشيء على نفسك، لو حسيت انك ادائك منخفض في حاجه معينه او ما حققتش الحاجه اللي انت عايزها وحطيتها لنفسك، فتلاقي نفسك بتوصف نفسك انك خلاص يعني انت فشلت، تمام، يبقى انا فشلت. فطبعا بيبقى فيها اهي مسميات وحاجات، هنلاقي زي ما قلنا دايما في تداخل قوي جدا موجود بين اخطاء التفكير. طب اعاده الصياغه، اعاده الصياغه في حته بتاعت الابيض والاسود بالذات، هي
تنمية الفكر بفكرة النسبة المئوية، انك تفكر بطريقة النسب المئوية. يعني ده المفتاح التغلب على التفكير الاستقطابي او البولر ثينكينج ده. يعني بلاش ان احنا نصدر احكام اسود وابيض. تمام؟ الناس سعداء، الناس بؤساء مثلا. الناس دي عملت كده يبقى الناس دي بتحبني، الناس دي ما كلمونيش مثلا مش عارف ايه يبقى الناس دي بتكرهني. هي الناس يا بتحبني يا بتكره، يعني مفيش احتمالات في النص. يعني مفيش احتمالات ان انت تكون عادي. هو انت لازم يا تكون يا محبوب يا مكروه. يعني مثلا لو حد مش مهتم بيك قوي، يعني انت رحت مكان وحد مش مهتم بيك قوي، يعني لازم الناس كلها تهتم بيك؟ مش لازم. يعني ممكن يبقى في حاجات تانية شغلاهم، مشغولين بحاجة تانية. تمام؟ مش معنى ان هم اصل ما كانوش بيسمعوني وانا بتكلم يبقى الناس دي بتكرهني. طب ليه؟ يمكن هم كانوا مشغولين فعلا بحاجة تانية. اذا الجزئيه دي بتبقى طبعا مهمه جدا. كمان يعني الناس تلاقيها كتير في الجزئيه دي في الناس اللي عندهم مثلا الرهاب الاجتماعي. يعني هو الناس دي ما اتكلمتش معايا يبقى الناس دي ما بتحبنيش، او الناس دي بتعلق عليا، او الناس دي لاحظت عليا حاجه، او ان انا يعني محرج، ان انا مكسوف، ان انا يعني اي حاجه هتفسر على طول بالشكل التفكير الابيض والاسود ده. طيب احنا ازاي بقى نتغلب على هذا التفكير؟ انك تتوقف عن اصدار الاحكام. حاجه كده مهاره انك انت تتعلمها، انك تشوف الحاجه كده بشكل انت تبقى نيوترال. يعني عادي، يعني الناس ما كانتش بتسمعني، بس ما يبقاش فيه ايموشنز بقى، ما فيش مشاعر، يعني مفيش مشاعر معينه. تتقبل الامر كما هو من غير ما تحكم عليه. بمعنى الناس دي ما كانتش بتسمع لي، او الناس دي ما انتبهتش ليا قوي، او الناس دي ما اهتمتش قوي بوجودي. مش هقول لانهم بيكرهوني، لا، الناس دي ما اهتمتش بوجودي بس خلاص. هي القصه كده، هي دي جمله كده ابستراكت كده خلاص، بس من غير ما تقعد تصدر احكام ولا تحط اي تفسيرات لاي حاجه. فتطبق، تحاول دايما انك تطبق الموضوع ده في مواقف حياتك المختلفه. حته ان استخدام النسب المئويه دي طبعا مهمه جدا، لانها بتساعد قوي في اعاده الصياغه في الجزء ده بالذات. يعني مثلا لو هنقول انت مثلا شغال سوبرفايزر وفي ناس شغالين معاك المفروض تحت رئاستك، فالناس دي انت شايف ايه؟ في حاجات انت بتقولها ما بيلتزموش بيها، فبتقول الناس دي صعبة، الناس دي ما بتستجيبش للقواعد، الناس دي مش عايزة تتعلم، الناس دي مش عايزة تلتزم، الناس دي. طب لما نفكر بطريقة النسبة المئوية، هل كلهم فعلا كده؟ لا، ممكن تلاقي نفسك بتقول ايه؟ هو 70% منهم بيتأقلموا وبينفذوا القواعد، ويعني حتى لو الموضوع صعب بالنسبة لهم 70% بيقدروا يعملوا، 30% تعبيني بصراحة. فطبعا حتى المشاعر الناتجة عن التفكير هتختلف، لان لما اقول الناس كلها، انت فجرت مشاعر غضب جواك. ودي ملحوظه مهمه جدا على فكره. احنا اتفقنا في العلاج المعرفي السلوكي دايما ايه؟ انها حلقه متصله، صح؟ يعني المشاعر بتجيب افكار، والافكار بتجيب مشاعر، والاتنين بيجيبوا سلوك، والسلوك يترتب عليه مشاعر. يعني انا ممكن اعمل سلوك اندم عليه، بعد كده اندم يبقى انا بقى فيه ايه؟ مشاعر. اعمل سلوك احس بالخزي ان انا عملت هذا، يعني احس مكسوفه من نفسي، فيبقى بالتالي ايه؟ يبقى انت في دايما العمليه متصله ايه ببعضها. فانت لما تفكر بطريقه النسبه هتلاقي مشاعرك بتتغير، ولما مشاعرك تتغير غالبا سلوكك هيتغير. بمعنى يعني انت النهارده لما تشوف الموظفين كلهم اللي هم الناس اللي انت شغال وهم تحت رئاستك، محدش منهم بيلتزم، محدش منهم عايز ينفذ القواعد، ومحدش منهم عايز يعمل اي حاجه من الحاجات دي. طيب انت هتقول ايه؟ ده المكان ده زفت، وانا المكان ده انا مش هسيبه، والمكان ده، وتقعد بقى ايه؟ تبقى حاله غضب شديده وعارمه، وممكن فعلا تسيب المكان، وممكن فعلا تنفعل على الناس، وممكن تحول الناس لتحقيقات وجزاءات وحاجات زي كده. بينما لما تفكر بشكل النسبه هتلاقي سلوكك وافكارك، المشاعر الثانويه، احنا عندنا في حاجه اسمها مشاعر برايمري اساسيه، وفي مشاعر ثانويه. المشاعر الثانويه بتنتج اما عن المشاعر البرايمري، او بتنتج احيانا من السلوك اللي احنا بنعمله
نتيجه، يعني انا لو عملت جالي مشاعر معينه سلبيه ومن المشاعر رحت على السلوك من غير ما افكر، يعني المفروض التفكير واقف في النص بين المشاعر والسلوك، تمام؟ لو انا اتصرفت على طول فبينتج عن ذلك في الغالب سلوك بنسميه السلوك الغير تكيفي. السلوك الغير تكيفي ده غالبا بينتج عنه مشاعر ثانويه سلبيه، تمام؟ فالموضوع بيتعقد. لكن لو انت فكرت بهذه الطريقه اذا بتجنب نفسك ايه؟ موضوع المشاعر السلبيه الثانويه، تمام؟ طيب هتلاقي برضو يعني امثله كتير. مثال ده مثلا لطيف قوي. انك فجاه كده انت ليك صديق مثلا، تمام، او قريب او كده، وبعدين طلبته، فلما طلبت منه حاجه معينه انت كنت عايزها خدمه، او يجي لك في حاجه، عايز يساعدك في حاجه، ولكنه ما اعتذر وما جاش، فلقيت نفسك على طول رحت قايل ايه؟ ده انسان اناني، تمام، ومحدش بيلاقيه ابدا، كل ما تحتاج له ولا تلاقيه ولا. طب نهدى بس، نفتكر كده الراجل ده ما عملش حاجه كويسه خالص في حياته. تعال نفكر، ما عملش معاك حاجه كويسه خالص؟ بلاش ننكر كل حاجه كده. فاقول لك لا، هو في 60% ما بيرفض، بس بيبقى مشغول، يعني في الغالب هو بيبقى مشغول. بس في 40% لما بيبقى الراجل ده لما بيبقى فاضي وعنده وقت، مش ممكن، لا فعلا معطاء، ده عمل معايا، لا ده السنه اللي فاتت لما طلبته ومش عارف ايه، و صحيح، لا ده هو ده اللي وقف جنبي لما كنت تعبان مش عارف في ايه، ده هو. وترجع هنا بقى ايه؟ تبص تلاقي ايه؟ بص شوف المشاعر، هتلاقي المشاعر بتاعتك يعني اتغيرت خالص لما حطيت النسبه، تمام؟ ما هو الشكل الابسوليوت او الشكل المطلق او المستقطب في التفكير في حته ان انا ايه، هنلاقيها برضو في الحته بتاعت القواعد الوجوبيه بتاعت لازم. يعني مثلا يبقى انت عندك كده معتقد ان انا لازم لما اطلب حاجه من حد ينفذها، لو ما نفذهاش يبقى ينام. يبقى احنا هنا حطينا ايه؟ حته القواعد المطلقه بتاعت لازم ولابد ويجب، تمام، والتفكير المستقطب. فبقول لك اخطاء التفكير كلها مرتبطه ببعضها. يعني انت وانس ان انت صلحت، قدرت تصلح واحده اتنين تلاته، الباقي ممكن يتصلح بشكل تلقائي، تمام؟ يعني مش هيمسك الحاجات دي نقراها ونقعد نحفظ فيها، لا، انت بس اشتغل على واحده او اتنين. اشتغل على التفكير المستقطب لان ده يعني، واشتغل على حكايه لازم ولابد دي. لو اشتغلت ابدا بالاتنين دول واشتغل عليهم وشوف قد ايه يعني ممكن دول يكونوا مسببين لك. وافتكر المواقف اللي انت فكرت فيها بالطريقه دي، هتلاقي الموضوع بقيه اخطاء التفكير ممكن تبدا ايه؟ تتصلح. وممكن تستخدم الكلام ده انت كريفرنس. يعني انت بتكتب المواقف اليوميه في الجدول، زي الناس اللي اتعلمت معايا موضوع كتابه الجدول وازاي بدون المواقف اليوميه، وبعدين تمسك بقى الكتاب بتاع اخطاء التفكير ده، سواء انت طبعته او حطه على التليفون بتاعك، كمبيوتر، وات ايفر يعني، وبتراجع بقى تحاول تشوف هو ايه خطأ التفكير اللي موجود هنا. وهحط لك يعني برضو ورك شيت فيه الجزئيه دي، يعني الموقف، المشاعر، الموقف، والسلوك، واخطاء التفكير. وممكن يبقى معانا المشاعر الثانويه كمان. الاربع حاجات دول، الموقف كان ايه، تمام، سلوك انت اتضايقت منه ان انت عملته، او موقف ضايقك بشكل او باخر وبتراجع فيه نفسك ولقيت لا انت كنت غلطان في حاجات معينه في سلوكك او ندمان، وبتكتشف المشاعر الثانويه اللي خلتك تعمل ده، وتدور بقى في الريفرنس بتاعك هو فين خطأ التفكير اللي خلاني اتصرفت بالطريقه دي، تمام؟ طيب في عندنا حاجه اسمها الافراط في التعميم. طيب الافراط في التعميم هو عباره عن ايه؟ حاجه حصلت، حاجه واحده او دليل على حاجه واحده، فانت بتعمم، يعني بتشوف حاجه واحده من شخص، هو زي المثال حتى اللي احنا قلناه بتاع صاحبك اللي انت اتصلت بيه ولا قريبك وما جاش، يبقى خلاص، يبقى يعني هو كده. بس انت كمان ممكن تستخدمها بشكل، يعني تشوف حدث معين او حاجه معينه تخليك على طول تعمم. يعني في مثلا ايه؟ في ميل كده للمبالغه بشكل يعني خطير. يعني مثلا الناس اللي ما بتركبش طيارات مثلا او بتخاف من ركوب الطيارات، عندها فوبيا، يمكن ان في حدث
يعني حادثه قرا عنها مثلا وعمل تعميم، يبقى الطريق كلها بتقع. تمام. طريق مثلا معين، لا الطريق ده حصل عليه حادثه 2، الطريق ده بيعمل حوادث، مش هيمشي عليه. يعني هي بتبقى حاجة ايه يعني فيها تعميم لموقف، خليك تخاف وتتنبأ. ده موجود، بيبقى موجود إلى حد كبير قوي في الناس، برضو الناس اللي عندهم الانكزايتي، الناس اللي عندهم القلق، حكاية الإفراط في التعميم. تمام. فأنت بتعمل استنتاج كده، ويعني بتستنتج إن أنت لو عملت كده يبقى هيحصل لك نفس الموقف. طيب في عندنا بقى حاجة مهمة قوي في العلاقات دي بقى، اللي هي بتاعت قراءة الأفكار دي. مشكلة قراءة الأفكار دي، تقعد تقول للناس حاجات ما قالتهاش أصلا، بس أنت مقتنع إن أنت يعني لا، أنا فاهم. يعني أنت هنا بتستنبط أفكار الشخص المحتملة أو المتوقعة من خلال سلوكياته والتواصل غير اللفظي، بتعتمد على أصله رفع حاجبه اليمين وهو بيقول مش عارف إيه، وبقه معرفش عمله إزاي أصله. فهنا يبقى هو اكيد كان يقصد ايه ده، ايه التربيطات الغريبة دي. بس طب هنستخدم ايه؟ هنستخدم تقنية لذيذة قوي اسمها أدلة الاستنتاج. انت استنتجت حاجة صح؟ طيب فين الأدلة بتاعتك؟ انت هتستخدم حاجة اسمها الدليل، تمام، والدليل المضاد، وانك تشوف في احتمال آخر يعني، او فكرة أخرى ممكن تكون موجودة، فكرة بديلة ولا لا. وبعدين هو انت سألته؟ يعني سألته؟ طب هل انت لما بتمر بالحاجات دي عندك القدرة انك تسأل الشخص اللي قدامك هو يقصد كده فعلا ولا لا؟ مديرك الصبح مكشر يعني بتستنتج على طول مثلا، وقال لك كلمتين مش عارف ايه كده، يبقى قال لك انا عايزك تخلص الموضوع ده، والموضوع ده من فضلك يخلص، انت اخرت مواضيع كتير. اه ده ناوي يمشيني، غالبا ناوي يمشيني في، لا هو الكلام يعني دي الافكار اللي بتدور في دماغه. طب ايه هو ماشي كده، هو قال لك خلص ده يعني. فهي الفكره هنا انت ايه الدليل؟ عندك دليل ولا لا؟ طبعا برضو الناس اللي عندهم دي بتعمل مشاكل جامده قوي في العلاقات. حكايه قراءه الافكار دي من الحاجات اللي بتعمل مشكله في العلاقات، لانك بتعتمد على يعني انت بتعتبر اصل ممكن جدا الاستنتاجات بتاعتك كلها تكون ناتجة عن الكور بليفز بتاعتك، معتقداتك اللي في اللاوعي في اللاشعور، اللي هي بتبقى عن نفسك وعن الاخر. تمام. فانت بتركب كل حاجة على بعضها. يعني مثلا انت احساسك انك شخص مش محبوب، فكل كلمة هتتقال انت هتترجمها ان هو يقصد كذا، هو قالها لا ملهاش بس هو يقصد. طيب انت مثلا شخص انت شايف نفسك انك مش ناجح، انت حته الوصم مثلا نتيجه الكور بليف موجود معتقد اساسي انك انت فاشل، او انك انت كسول، او مثلا. فكل ما حد مثلا هو بيقول لك على حاجه معينه، فانت بتسيء على طول ترجمتها، برغم انه ما قالش حاجه خالص يعني، لكن انت بين السطور، كانك بين السطور بتقرا حاجه هو ما قالهاش، ولكن انت بتجيبها منين؟ انت بتجيبها من المعتقد الاساسي حول الذات اللي موجود عندك. تمام. طيب الكارثيه بقى، او الكاتاستروفيزيشن، يعني انا بشوف الحاجات انها كاتاستروفيك، بتدي قدر اكبر، انت على طول متوقع السوء. الناس بتوع الانكزايتي بيعانوا معاناه شديده جدا من حكايه انه يعني خايف جدا من ايه. هو بتاع الانكزايتي دايما خايف من المستقبل، هي دي مشكلته. ليه؟ لان هو عايز يبقى متاكد من كل حاجه، يعني كل حاجه عايز ابقى عامل حسابها. تمام. يعني كل حاجه معمول حسابها ومترتبه والكلام ده كله. فبتفضل دايما، يعني احنا بنعمل حسابنا لكن بيفضل عندنا دايما مشكله، اللي هي مشكله ايه؟ المستقبل ما نعرفش عنه حاجه، كله يعني بايد ربنا سبحانه وتعالى. فدي بتفضل عامله مشكله للناس بتوع الانكزايتي، انا خايف من بكره، وده بيمنعه من ان هو يستمتع بحياته. فعلا ما بيعرفش يستمتع بحياته لو ما عرفش يعيش اللحظه الحاليه. تمام. يقعد يعمل احتياطات ويتوقع، ويعمل احتياطات ويتوقع. هو ده مش وحش، هو ده كويس، بس يبقى ايه؟ يعني في حدود. تمام.
ولكن احنا يعني لازم نتوكل على الله. انت تفكر وربنا سبحانه وتعالى بيدبر الامور، لكن وربنا ليه حسابات اخرى احيانا. يعني انت ممكن تقعد تحسب حاجات كتير قوي، بس ربنا يكون شايف لك حاجة تانية خالص وهي بتبقى الاصلح ليك. ففي جانب بيبقى مهم قوي، جانب روحاني مهم في الجزء ده، تمام، وجانب طبعا المعرفي السلوكي، وجانب مهم جدا ضبط القدرة على ضبط المشاعر، والمايندفولنس اللي هي مهارات اليقظة الذهنية اللي دايما بتحطك في اللحظة الحالية. مشاكل الناس اللي عندهم معاناة نفسية في الغالب انهم عايشين في، يا بيكتروا آلام الماضي يا بيخافوا من المستقبل، يا اما شوية كده وشوية كده، لكن اللحظة الحاضرة ما بيعيشهاش. ومع ان اللحظة الحاضرة دي ممكن جدا هتبقى ماضي بعد شوية، فلما هتبقى ماضي بعد شوية ايه اللي هيحصل؟ هيندم ان هو ما عاشهاش. فهي دي المشكلة. طيب احنا علشان حتة الكارثية دي، طيب يعني خلينا برضو نعمل حتة الايه، تقييم بحتة النسبة، نسبة الاحتمالات. ساعات بنحسب النسبة بطريقة معينة. تعالى قولي انت خفت كام مرة حاجة معينة؟ انت خفت مثلا، او خفت من حاجات، يعني خفت من حاجات معينة، طب خفت منها كام مرة؟ تمام، 100 مرة. خفت 100 مرة من حاجات مرعبة، حاجات خايف انها تحصل. طيب الحاجات اللي انت خفت منها، كم مرة حاجة كنت خايف منها وحصلت؟ من 100 دول 1. اوكي، طيب يبقى نسبة او احتمال حدوثها 1%. تمام. طيب هتناوي يعني تكرس حياتك كلها على انك انت قاعد تفكر في 1% اللي ممكن تحصل؟ ولما تحصل على فكرة بتلاقي نفسك في الغالب ربنا بيديك القدرات اللي تقدر تتصرف بيها وتواجه المواقف الصعبة. انت يعني ناوي تضيع حياتك كلها علشان 1% دول، اللي هي لما يجي الحقيقة لما بنتحط في موقف معين، سبحان الله، هو احنا عندنا المخ بتاعنا في ريزيرف معين، في احتياطي، يعني احتياطي للمواجهة. فانت لما بتتحط الاحتياطي ده مش شغال طول الوقت، ده انت طاقة كده بتفضل موجودة. هذه الطاقة لما تحتاجها في موقف ما، الطاقة دي بتطلع، الاحتياطي ده بيطلع، فبتعرف تتصرف. تمام. نيجي بقى لحتة مهمة اسمها إضافة الطابع الشخصي أو شخصنة الأمور. تمام. ايه دي بقى هنا الحتة دي، انك انت اي حد بيتكلم في موضوع او بيتكلم على اي حاجة، على اي موقف، انت بتاخد الامور في الكلام على ان انت المقصود. يعني بتاخد حد عمل رد فعل معين، حد عمل ايه، يبقى هو بيقصدني، قصدني. الحاجة التانية بقى انك انت بقى ايه، ممكن بتقارن نفسك بالاخرين بس بشكل غير مباشر. ازاي؟ يعني لما اجي مثلا احنا قاعدين وانا بقول ايه، يا يعني علي ده ما شاء الله عليه ذكي جدا، يعني ده علي. تمام. انت مثلا محمد. اوكي، ايه ده، هما بيقولوا على علي ذكي جدا، يبقى اظن ان انا غبي. ما هو ما دام علي ذكي يبقى اذكى مني، ما دام هم علقوا عليه يبقى اذكى مني، يبقى انت قارنت نفسك بعلي في اللحظه دي. هنا برضو انت بتشخصن الامور. حد جاب سيرتك؟ ما حدش جاب سيرتك. احنا بنقول على ان علي ذكي، ما مش معنى ان احنا قلنا علي ذكي ان محمد غبي. احنا هنا بنتكلم على علي، صح؟ يبقى هي دي بقى الفكره بتاعت انك انت بتقارن نفسك بالاخر بشكل غير مباشر. خلي بالك قوي من الحكايه دي. طبعا كل دي حاجات بتبقى مرتبطه زي ما قلنا بالمعتقدات الاساسيه حول الذات اللي بتطلع في المواقف المختلفه. طيب هنعمل ايه في الموضوع ده؟ انت لو بتشخصن الامور هنا برضو هتستخدم الحته بتاعت دليل الاستنتاجات. الدليل المضاد. ايه دليلك على ان انت المقصود؟ يعني مثلا زميلك في الشغل اللي بيتعصب عليك ده، ايه دليلك على ان هو قصد يهينك انت؟ انه بيزعق معايا. تمام. طيب هو زعقك انت لوحدك ولا ده سلوكه مع الناس الاخرين؟ لا، ده سلوكه مع الناس الاخرين. حتى
يعني في ناس كتير كده بيقعدوا الحقيقة يتكلموا كده أحيانا ويقولوا إنهم مستائين جدا من طريقته ومن أسلوبه. طيب ده إيه؟ ده اسمه الدليل المضاد. يبقى ما هو معنى إن الناس التانية مستاءة والناس التانية بتشتكي من طريقته، يبقى مش أنت المقصود. أمال أنت بتاخدها ليه على إن أنت المقصود؟ لأن أنت الكور بليف بتاعك، المعتقد الأساسي حول الذات بتاعك سلبي، ومحسسك إنك أنت يعني تتهان. يعني فانت ده احساسك، يعني اي حد يعني بيزعق ده بيهني، لان انا اتعودت ان انا بتهان، فيبقى انا المقصود. فدي برضو تخلي بالك منها. طب احنا هنصلح الكور بليف، هنوصل لها. الحته دي مهمه قوي على فكره. هو في بعض الاحيان احنا يعني ممكن في ناس بتبقى سايكولوجيكالي مايندد قوي كده، والدنيا منوره عندهم والامور بتتحل عند اول مستطيل بنستخدمه في المخطط المعرفي اللي هو بتاع المواقف الحياه اليوميه، وان يكتشف سلوكياته وافكاره، وهوب تبص تلاقيه كده يعني قدر ان هو يحسن طريقه تفكيره وسلوكياته والدنيا مشيت تمام. في حد تاني نيجي عند المرحله بتاعت اخطاء التفكير بقى، لا نخش في العمق اكتر، فبتبص تلاقي ايه يعني، لا تمام يعني بدأنا لما بدأ يلاحظ أخطاء التفكير ويفهم إن ده، فبدأ سلوكه يتغير. فلما بدأ يغير سلوكه الدنيا بدأت تظبط معاه وتمام، الأمور مشيت مفيش مشكلة. في حد فهم وعرف أخطاء التفكير وكل مش عارف إيه والحاجات دي كلها، ولكن مازال عنده مشاعر مبهدلة الدنيا وملخبطة له قراراته. وهنا بقى بنحتاج حاجات دمج ما بين العلاج السلوكي المعرفي والعلاج السلوكي الجدلي، وبنتعلم مهارات ضبط المشاعر، الايموشن ريجيليشن. استخدم الاستراتيجيات اللي موجوده في العلاج السلوكي الجدلي عشان الجزئيه دي. وطبعا ممكن نحتاج ادويه، يعني في بعض الحالات اللي هيبقى فيها المشاعر عاليه قوي، احنا ممكن ما نقدرش ما نقدرش نشتغل بالمهارات او بتعليم المهارات. يعني حاجه بتبقى عامله بالظبط، عارفين زي اللي داخل يعمل عمليه والدكتور بيحضره قبل العمليه، تمام؟ هي نفس الفكره. فانت لا لازم تتحضر، انت مش هينفع تدخل تعمل علاج معرفي سلوكي او تتعلم مهارات ما دمت انت مش قادر. يعني ضبط المشاعر مش جايب معانا العلاج السلوكي ومفيش فايده، الايموشنز والمشاعر مبهدله الدنيا، لا فممكن بنحتاج لعلاج دوائي في هذه المرحله. احيانا بنحتاج بقى الكور بليفز دي عشان ندخل لها، الحقيقه بتبقى معناها ان في ديب بين، في الام نفسيه عميقه موجوده نتيجه للتعرض لاساءه في الطفوله. اساءه ممكن تكون كانت شديده، يعني السيلف استيم بقى، ثقتك بنفسك مضروبه قوي، يعني قد كده حاسس ان انت هش جدا ومتألم فيه، يعني مش عارف تتغلب عليه. قد نحتاج في بعض الأحيان إن إحنا بنستخدم بعض التكنيكس من العلاج النفسي الديناميكي، بنعمل دمج هنا لبعض التقنيات من العلاج النفسي الديناميكي. عشان كده أنا كنت اتكلمت على حاجة اسمها العلاج النفسي التكاملي، تمام، أو الانتقائي على المدونة. وهو ده الحاجة اللي يعني بتبقى أنجح طريقة بتستخدمها مع العميل بتاعك، لأن أنت بتفصل الخطة العلاجية حسب الاحتياجات، حسب احتياجات العميل بتاعك. تفصل الخطة العلاجية، يعني مش هقول ايه، انا بشتغل علاج معرفي سلوكي بس، انا بشتغل علاج سلوكي، علاج جدلي سلوكي بس، انا مش كده، ما ينفعش. يعني هو انت لازم تتعلم مهارات كتير جدا بالنسبه للمعالجين، وتستخدم تدمج تقنيات مختلفه حسب الحاله اللي قدامك هي محتاجه ايه بالظبط. طيب احنا نرجع تاني للموضوع بتاع اللي كان بيقارن نفسه بعلي. توقف عن انك انت حته الاستنتاجات زي ما قلنا، اذا كان مثلا انت زميلك ده خلاص عرفنا الموضوع، بحته بقى المقارنات خلي بالك قوي، ما تقارنش نفسك بحد. تقارن نفسك بحد ليه؟ يعني حته المقارنه، تقارن نفسك بشكل انت هنا بتخسر بعد وقت، بتخسر احترامك لذاتك.
لانك على طول هتشوف نفسك، كل واحد هيبقى فيه ميزه مختلفه عنك، وبالتاكيد انت فيك مزايا مختلفه عن الاخرين. دور في المزايا بتاعتك، يعني هتلاقي فيك حاجه بتبقى مختلفه عن الاخرين. بس انت بقى دماغك انك انت برضو، عشان الحته بتاعت الايه، التفكير المستقطب، انت عايز تلم المزايا كلها وتبقى انت واخدها عشان تبقى احسن واحد في الدنيا. انت تبقى اشطر واحد، تبقى اذكى واحد، تبقى، وده طبعا مستحيل، مفيش حاجه اسمها كده. تمام. طبعا قد يكون ده نتج عن طريقه تربيه كان فيها مقارنات بالاخرين، وده بنشوفه شائع كتير قوي. انت ليه ما انتش، شوف صاحبك معرفش مين جاب كام، شوف ابن عمك عمل ايه، شوف. ودي اسوأ حاجه ممكن تتعمل الحقيقه، لانها بتوجد الحته بتاعت ان الواحد يتعود على انه يقارن نفسه بالاخرين، وده مش صح. نجاح الآخرين لا يعني فشلك. تمام. فدي جزئية مهمة جدا. خلينا نكتفي بالجزء ده. تمام. ونكمل إن شاء الله في الجزء الثاني في الحلقة القادمة بإذن الله. نتقابل على خير. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.